قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهارده عن شاب وسيم ومكتئب بيتقابل مع دكتورة بتخليه ينسى ذكرياته السيئة، واللي بيكتشف انها حبه الاول. فيا ترى هي تعرفه ولا لا؟ ده اللي نعرفه. بس لو اول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع جون اللي بيروح يواجه جيون في انها بتحبه ولا لا، وحتى لو كانت بتخبي فتقول اللي جواها احسن وخلاص، وبلاش تكذب على نفسها وبلاش تتظاهر بحاجة. وبيقرر انه يقرب عليها وبيبوسها، وبيقرر يعمل ده بالفعل. وفجأة في شخص من القرية بيجي عشان يوقف العربية على الجسر وبيضيع عليهم اللحظة دي. فبيكونوا ماشيين سوا وهم مرتبكين من بعد اللي حصل بينهم ده، وبيتكلموا على ان الظلام يبقى كتير في الريف على عكس المدينة. ولما بتتجادل معاه بتعمل نفسها في انها تنام بقى وكده. فبيروح لبيت جدته وبتكون مستغربة علشان كان المفروض دي ذكرى وحشة ليه اصلا. هو بيكون مش فاكر اي حاجة عن اللي بيحصل، بس هو كان بيجي هنا على طول عشان يزورها. وبتعرفوا ان جدته ماتت وبتحاول تضيع اللي بيحصل ده، وبتفكر في انها ماتت بس بيقول انها مسافرة عند عمه اصلا. وبيروح وبيكون عاوز يعرف لو جدته لسه عايشة ولا لا، وبيكون بيضايق فيها وشايف ان سالم ضايقتها اصلا. وبيروح يعرض لها الطعام واللي بيروحوا بيقرروا يجهزوا سوا. وبتقرر في انها تعمل الطعام اللي اتعلمته عشان ياكلوا سوا مع بعض. وبتروح تعرض له الطعام اللي عملته على الرغم انه مش بيحبه، بس لما بيدوق بيعجب بيه جدا. وبيكون مستغرب انها بتعرف تطبخ كده اصلا. وبيتكلم معاه لان البحث مهم قوي كده ليها. فبتعرفه انها فضلت تبحث في مجال البحث الدماغي، اما الصور كان هديه من طالب من طلابها هي كانت بتحبه جدا، وبيكون قلقان عليها وعايزه تكون كويسه على طول. وده بيخليها تركز فيه طبعا، وقلبها بيدق بس بتضيع اللحظه دي. وهو بيشوف اللي بتشربه وبيقرر يشاركها في كل حاجه اصلا. فبيعدي الوقت مع شن اللي بيتكلم مع صان، وبتكون بتهتم بكل حاجه خاصه بيه اصلا وعاوزاه يكون كويس على طول. وبيتكلم مع بودو كمان، وبيكون بيتخانق مع صان اللي عكسه في كل حاجه حرفيا. وبيطمن على الكلب بتاعه واللي بيكون رجع، وبيكون بيرحب بيه جدا. وفجاه بانغ بيجي وبيحاول ياثر على المكالمه، بس شين بيقرر يقفل معاهم اصلا. وهنا بانغ بيروح ينام عشان وراه مؤتمر بكره. وشين بيكون حزين علشان هو ازاي اتحمل شهر مع سان كده في القريه الاولمبيه دي. فبنروح لجيون اللي بتكون مش عارفه تنام عشان الجو حر جدا، ومش عارفه ازاي الارض بارده وهي اللي جسمها حر كده. وبتكون مستغربه من نفسها كتير، وبتقرر تقلع ملابسها شويه عشان تنام بسرعه. وبتحاول تعمل ده بس بتفتكر بوسه جون ليها، ومش عارفه ان اللي بتفتكر ده على طول كده، وعايزه تتجاهل جون خالص عشان تعرف تنام. بس في الحقيقه انها بتتخيل انها بتبوسه، وبتكون مفكره في ان الشيطان هو اللي بيخليها تفكر كده. وبتروح تتخيل ان جون عاوزها على طول وبيبوسها بعنف كده، ومش عارفه ازاي تفكر في كل ده بسبب بوسه واحده بس. وعايزه انها تكون جامده شويه، وبتقرر تنام رغم ان الجو حر. بس جون بيكون سامعها ومش عارف ليه الجو حر كده، وبيتكلم عن اللي بتحسه وده اللي بيكون حاسه برضه، ومش فاهمين ايه اللي بيحصل معاهم. وبيروح يتكلم معاها وبتعمل انها بتحاول تبعد عنه وبتتكسف، بس بيقرر انهم يغيروا البطانيه دي. وبيقرر انه يمثل ان في فار هناك وانه خايف منه، وبيقرر يحضنها. والحاف انها بتروح تشوف فين الفار ده اللي كانت عايشه معاهم على طول في المختبر. وبتقرر تدور عليه على طول، وبتشوف ان في صوت فيران كتيره في المكان، وبتروح تشوفه. واول ما بيطلع جون بيروح يجري منه على طول. فبيعدي اليوم عشان اللي بيكون بيفكر في وصول جيون، وبيقرر يراسلها بس بنغ بيصحى اصلا. وكل ما يتواصل مع جيون بنغ هو اللي بيرد بدلها، وبيكون متضايق ان بيرد عليه كده. وبنغ بيروح يشخر زي ما هو وبينام، بس شين بيقرر يبعت وبيطمن على جيون اصلا وبيخليها تنام. فهنا هي بتكون مع جون بره البيت بما انه خايف من الفيران كده، وبيتكلم عن مقعد الخشبي اللي كان بيقعد عليه هو وجدته، وكان بينام عليه بعمق اصلا. ولما كانت بتسيبه كانت بتخاف عليه وقتها جدا، وبيخليها تغمض عينها شويه. وبيروح يطفي النور وبيخليها تفتح وتشوف السماء والنجوم بصوره واضحه، وبتكون اول مره تشوفها كده. وبيقرر ينام معاها وما باصين للسماء وشايفين في ان المنظر جميل جدا، وبتكون مبسوطه وهي معاه اصلا. فبيعدي اليوم مع اون وهي مع سان، واللي بتكون زعلانه عشان صور امنيتها اتقطع، وده من شين. وبتكون عاوزه تنتقم منه على اللي حصل، وبتلاقي ان اون بتتأنق جدا، وده علشان هي في قريه رياضيين وعايزه تعجب الاشخاص اللي في السباحه. وبتقرر تروح معاها وسط مضايقه من سان بسبب صور الامنيات بتاعها ده. فبتروح وهي مخنوقه مع شين اللي بياكل، وبنغ بيرحب بيها ومش بتحاول تبين مضايقتها من شين. وبتتكلم معاه في ان لو امنيتها ما اتحققتش هو يشاركها فيها، بس بيكون شايف ان ده كله خرافات ومش حقيقه، وبيحاول يهزر. وبنغ بيبرر اللي حصل، وام بتشوف ان بيدافع عنها على طول. وسام بتفضل تلقح بالكلام عليه وانها تاكل وراكو لو ما جابش ليها اللي هي عايزاه. وبيكون مش عارف الناس زي مدمنين الكحول كده. ومن هنا بتقول ليه على اللي حصل
حصل في الغابة، وعشان كده بيتضايق وبيقرر يروح يجري منها على طول. فبنروح لجيون وهي نايمة وبتصحى بتلاقي جون قدامها ومش عارف ايه اللي نيمها هنا مع جون في نفس المكان، وبتبص على وشه وشايفه انه وسيم جدا وبتحاول تمسك نفسها شوية وبتقوم من جنبه، بس هنا هو بيفوق اصلا، خصوصا انه كان فاق وهو جنبها وكان ركز فيها وهي نايمة وكان بيهتم بيها على طول، وبيكون فرحان انه معاها في نفس المكان بما انه بيحبها. فبيقوم يتمرن على امل انها تشوفه بقى وبيحاول يلفت انتباهها باكتر من طريقة، وهي بتكون بتغسل سنانها. ومن هنا بيروح يجهز العربية وبيديها ورد كمان عشان تعجب بيه، وبيكون بيحاول يتقرب منها. فبنروح لتقو اللي بيكون عاوز يعرف هي الاثار الجانبية، وبيفكر في انه يرضى لزمايله انهم يمشوا وبيعزمهم على الطعام، وكلهم بيمشوا. وعشان كده بيروح يدور في حاجة جيون وبينقل معلومات اصلا من غير ما البنت دي تشوفه، وبيشوف اللي بتكتبه وبيعرف انه في عمل وبيفكر. فبنروح لجيون اللي بتكون مع جون وسام بتجيلها وشايفه في انها جميله النهارده، وكمان بتشوف ان جون جميل وبتفكر في ان ممكن يكونوا اتأنقوا علشان وسائل الاعلام، وبتروح تاخدهم على طول. فجون بيشوفهم وبيكون معاه الحب الاول والحب المزيف وبيكون حزين. فبنروح لسؤون اللي بتكون بتعمل اختبار للصحافه وبتقول عن سبب انضمامها لوكاله جون، وكمان بياخدوا كلام المدرب اصلا. واللي هنا شين بيمشي ومش بيسمع كلامه خالص، وسام بتطلع بتلاقي امها قدامها على طول وبتتصدم وبتكون عايزاه ترجع معاها، بس سام بتكون رافضه علشان هي بقت مترجمه المنتخب الوطني حاليا وبقت كويسه في كوريا وان الوضع كويس معاها. فما بتوقفها وسط تبع جون ليها ومع الصحفي ده وبيعرفوا بالحاجات اللي عايزها. فما بتكون عايزاه تستقال عشان بلاش تقابل ابوها اللي تخلى عنهم، وان ابوها الحقيقي هو اللي في ايطاليا وهو اللي كان معاهم على طول، وبتحذرها وعايزه ترجع تاني بسرعه. بس جون بيجي وبيعرفوا ما ان سان شغاله معاه ولو مشت هيقضيها، خصوصا انها دخلت كوريا العمل ومن خلال وكالتهم اشتغلت في المنتخب وبيعمل كل حاجه عشان امها توافق على تواجدها في كوريا. فبنروح لسؤون اللي بتكون مع جيون وبتعرفها ازاي تتصرف، بس سؤون بتشوف انها مرتبطه مع جون واللي بيكون مع سان، وبتعرفوا ان ابوها في اكبر عصابه في ايطاليا وده بيخوفه جدا علشان كده هو لعب مع المافيا. بس سان بتطمنه على طول. فبنروح لجيون اللي بتروح لشين وبيعالج نفسه وبيكون زعلان انها اتجاهلته وبتكون عايزه تقابله علشان تقنعه بعمل المقابله وبتدعي على القهوه، واللي بيفرح عشان بيفكر ان ده ميعاد بينهم. فبتروح معاه وبيحكي انه خايف عشان يجي في مره ويختفي زي غيره ومحدش هيفتكره خالص، وعشان كده بتعرفه ازاي يتغلب على الشعور ده وانه يكون صريح مع نفسه. واي حد بيكون كده وبيتفقوا انهم يكونوا صرحاء مع بعض، وبينكر انه لسه مش عارف حب اخوه الاول اصلا، وبتروح تخليه يطمن قبل المؤتمر ده. فبنروح لسان اللي بتروح عشان تدور على ابوها مع جون، والشخص ده بيعرفه في ان جدته كانت بيتكلم معاه على طول، ولما بيسمع ده وبيفكر فيه بيتأثر جدا وبيفتكر اللي حصل وهو صغير وقت تخلم عنه، وبيجري ورا العربية ده تعبان وقت ما وقع في البحيرة دي. وسام بتروح تطمن عليه وبيشوفها وبيفتكر البنت دي واللي بتيجي قدامه هي سان، وجون بتفكر في انها ازاي تكون صراحة اصلا. فشان بيخلص وبيدور عليها في كل مكان، وفجأة جون بيروح يحضنها ومش عايزة تروح في اي مكان علشان تفكر انها ماتت بسببه وتبقى قدامه على طول، وبتتأثر جدا وبتعرفوا انها مش هتروح في اي مكان وبيحضنوا بعض. وشين بيروح بيشوف ده وبيزعل جدا. فبنروح لسؤون اللي بتتصن المشروب ده وبتكون عايزه تمشي معاها، بس بتكون بتنتقم منها اصلا وبتسيبها ومش بتعرف انها تروح الحمام بسبب الملابس دي، وبتروح تترجى شين انه يساعدها وبيعمل ده بالفعل، وبيعرفوا اللي اون عملته واللي بتتاسف ليها. وجون بتفضل تهون عليها وسان تحكي ليها اللي حصل بين شين وجون معاها، وبتكون مش قادره تجمع كلامها علشان بتنام في النهايه. فجون بيراسلها وام سان بترن عليها وبتقابلها وبتحكي عن ان سان بتحبها اكتر منها وعايزه انها ترجعها، وبتكون امها بتمنعها من رؤيه ابوها الحقيقي علشانها، وان سان وشين بيعرفوا بعض من زمان. فبتمشي وهي مصدومه وبتشوف ان شين كذب عليها وان سان يحب جون الاول واللي بيكون مستنيها ومبسوط، وبترفض تروح له وبترن على شين وجون بيشوفها بيروح وراها. فبتروح لشين وبتواجهه في ان سان يحب اخوه الاول وبيأكد ده ليها وبتزعق فيه علشان ازاي يخبي عنها ده، وبيقرر ان جون يشوفه وهو بيبوش جيون غصب عنه، ولما بيقرب منه بيقرر يحدفه حمام السباحه. وده كله بيفكر باللي حصل زمان اصلا، والجزء بيخلص علينا. فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. سلام.